جو ينسيك في تونس وفي مشاكل تونس وفي هموم تونس. وبالحق انا مريضه، كي جيت للمغرب وريت المغرب كيفاش وليت، انا مريضه، مريضه على تونس. معناها مريض؟ مريضه، مريضه على بلادي، مريضه على بلادي. شو اللي عجبك فيها تونس؟ شو اللي عجبك فيها؟ ياسر ياسر حلوه، ياسر حلوه، بلاد نظيفه، بلاد خدمه، بلاد سياحه، حلوة برشا. شو معناها تونس حتى شيء مش تاع سياحه؟ لا، تونس نتاع السياحة وبلادي ونحبها راني ونعتز بها، c'est pour cela انا نبكي عليها، فهمت؟ اما لازمتنا نتضامنوا، لازمتنا نتعاونوا، نسدوا ذيلنا على هالسياسه اللي قاعدة مضيعتنا، ما لقينا منها شيء. نقفوا يد واحدة على الاقل باش ننقذوا تونس au moins. نحب نقول للتوانسه يد واحده، نفيقوا على رواحنا، اخرجوا لبرا، شوفوا البلدان الاخرى كيفاش ولات، انقذوها تونس vraiment، انقذوها. سدوا وذنيكم على السياسه، سدوها وذنيكم.